2.5 ملايين 8 سنين، زوالي 3.5 ملايين، بعد 5 ملايين، 5 ملايين، قريب 7 ملايين. دولة هكا حابين يبنوطيزي 4 ملايين و300. قود اغنية اسمها قود قود، روح اسمعها وقول فوبيا وش فاهم. ليك ليك هايم The End، Public Enemy، اوتوديكس، La Vida Merda، بعد هذيك Vendetta، بيبو، بوكا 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 القديمة 6 سنين، بوكا القديمة 6 سنين، 6 سنين، 6 سنين. ها شنو 6 سنين؟ بعد هذيك مع ديدين، بعد هايم deux، ومن بعد البومة، بعد الوان عييت خلاص، بعد Vox Populi، بعد Nice Try، ومن بعد ما خويا وش انت؟ شكون انت؟ شكون انت؟ ما مديت ما غنيت غنية واحدة، ما عندكش خويا غنية. كيفاش انت؟ انا نهار اللي خرج فيروس، نهار اللي خرج فيروس من الحبس، نهار خرج فيروس من الحبس تلاقينا، واش قلت له؟ واش قلت؟ اختراعات، ايه اختراعات. هادو ما تقدرش ديرهم. كاين les artistes في الجزائر شريك يا باك، مش live، ماشي غنية live، ماشي غنية في استوديو. عباك في يوتيوب ما يحلبوكش، في يوتيوب يرفدوا الفيديو تاعك من يوتيوب، عباك يعيوك les réactions وكذا، عباك راسك يهبلوك. ماشي live، ماشي live واحبك خريونه ولا ما على باليش وحبيني ونحبك وانايا، ماشي live، ماشي live يا ربك، باش يكون في علمك. غنية كليب كدا فاهم. وكاين des artistes راهم يغنوا هناك فاهم، des artistes ما لازم تبين روحك في وسط les artistes فاهم، باش تطلع يوتيوب فاهم. هادي ما نقولها لكش، هادو ماشي اختراعات. انا نغني، انا ماشي مخترع فاهم، انا ماشي مخترع، مانيش نقول لك انا مخترع تاع الرياضيات. تسمى ما تزيدش تاكلك من اللور. تحب تسيي؟ قلت لك خرج فيروس صحة باك، ميرسي خويا les hommes. قلت لك خرج فيروس، خرج فيروس، واش قلت له؟ قلت له حبيبي انت انسانك حاب تنجح، اسمع العباد ناجحين، اسمع العباد ناجحين. قلت له بنادم ما قاش المليون، كيفاش يوري لك كيفاش تقيس المليون؟ كيفاش يوري لك بلي الاغنية هذه تنجح؟ كون هو يغني، كون هو يغنيها هو، ياك هكا؟ تواضع اللاين ماشي تواضع اللاين خو. نقول لك بلي انا هذه هي خدمتي، هذه هي l'expérience اللي عندي في الانترنت. هذه انا كي تجي نتا واحد يطيح، واحد مصمم، واحد كون نقول لكم انا مع هاد ال situation اللي تحطيت فيها وما كنتش حاب نتحط فيها بسباب les vues، بسباب الناس تشوف بزاف ال live. حباك دوكا هاد les vues اللي راهم تشوفوا فيا فيهم كاين عباد في الليل راهم يديروهم في الليل كي يكون الغاشي يشوفوهم هكا وانت لازم فرحانين، فهمتني؟